Really clear. نبقاو عشرة طول زمان ودايما حبتنا ويكون غلطان وفيه زمان اللي يفرح. Hi، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعملوا؟ كلشي لاباس؟ عرفتي اليوم الحد، عرفتي كاين واحد الشميشه، واحد الشميشه تبارك الله، ما نقول لكمش. المهم غير فقنا، طلعنا كلشي للسطح، طلعنا المخاد، طلعنا الزرابي، كلشي طلعنا باش يتشمش في السطح. صراحة انا من المحبين ديال اني نهار تكون الشميشه الفرش يطلعوا للسطح باش كيتنقاو كيتشمشوا مع الشميشه داكشي. المهم وخرجنا مشينا قضينا بزاف ديال الحوايج برا، صافي رجعنا، وحده مشات تكمل الغدا ديالها وانا جيت باش نخدم الماكينة باش نكمل الحوايج نديرو في الماكينة باش يتصبنوا. صافي باش نمشيو ان شاء الله، باش نمشيو للحمام. مور ما غنرجعو من الحمام نلقاو الحوايج déjà نشفو، déjà سالت الماكينة باش نشرهم. وصافي كاين واحد الشميشه، واحد الشميشه ما نقول لكمش. عرفتي طلعت لهنا للسطح باش تشمش حتى هي. المهم بلاتي نوريها لك. هيا اجي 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 نو. المهم انا غادي ندير خلاص تسيت هنا في سميتو باش نخدم الماكينة. المهم هنا درت الورد، شوفوا الورد هنايا درتو تما، درتو هنايا الماكينة ديالي كدور. ايوا voilà هاد الورد خلاص كنوجهو ليكم. انا عرفتو عاجبها الحال، حاسه كتلعب في السطح. والله الا صراحة ما نقول لكمش نسيت ما جبتليش الكره ديالها، وكان في مية بتاعتني حتى لتحت. واحد الجو صراحة وي راسي شدوها الكلاب ديال الزنقة حيت ما ياكلوها. المهم راه كدور في السطح كتسارع. المهم دابا نخليكم ان شاء الله غادي تدوموا. خاصني نمشي نطوي الحوايج، راه الحوايج déjà حطيتهم فوق الزربيه باش نطويهم. الحوايج حطيتهم هنايا باش نطويهم. شوف شو تنسوي ولا عندك تنسي. خاصني نطويهم هنا نيت في السطح وغنتشمش، نتشمش حتى انا في السطح. حيت كاين واحد البرد في الدار، الدار بارد، كان مو ديال البرد والسطح سخون والله الا كيعجبني انا السطح. المهم نمشي نطوي دوك الحويجات باش نمشيو ان شاء الله للحمام ديالنا باش نرجعو باش نتغداو. المهم نتوما الفيديو حتى الاخر، يلا bye bye. هداي. أجي هنا لولا. هداي هداي. سيري سيري سيري. زعما واش خلاتني هادي نطوي الحوايج؟ والله ما خلاتني. عرفتي كدوز لي من هنا ومن هنا. هداي عرفتي قتلاتني. هداي هداي راه غنضرب كالونه. هداي عرفتي عضاتني يا ربي. عرفتي من الصبح هي كدور من جيتي. هداي ما تقتليش حوايجي. هداي يا ربي. هداي لونا لونا هداي هداي. وتبارك الله عندي سنانها مرضيين. هداي راه غنضربك. ولا ولا ولا. يلا سيري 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 تلعبي. لونا والله ما خلاتني. عرفتي كتعض. شوف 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 اش كدير، شوف اش كدير. عرفتي خصها غير دير pipi فوق الزرابي. كتاكل الحوايج. يا ربي. هداي سكر معي. يلا سيري بعدي مني، سيري بعدي مني. هداي لونا لونا. زعما درت فيها الخزان باش تشمش. صح والله ما كيقرش فيهم الخير اصلا. هداي غادي نسد الفيديو لانني ما غتخليني. ورا دابا النعسات عرفتي حتى غوتت عليها والله ما خلاتني نكمل الفيديو. عرفتي حتى النعسات بقيت كنلعب معاها. المهم حتى النعسات حتى شدات البلاصة بلاتي نوريها لكم. شوف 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 اش كدير. الحبيبة ديالي الا كنحماق عليك لولو. اجي لهنا اجي لهنا. يلاه جلسي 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 جلسي. جلسي، قلت لك جلسي، ماشي جي عندي. يلا جلسي. عرفتي التربية ديالها صعيبة بزاف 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 لواحد الدرجة ما نقول لكمش. عرفتي الدار، عرفتي وكدير pipi فين ما جاب الله تبارك الله. ما عندهاش زعما انا خاصها دير. تخيلوا معايا شرينا ليها فراشها جديد ياكم، درنا ليها الرويضه، شنو دارت؟ هذاك الفراش ديالها جديد كدير رجعتو الطواليت كدير فيه pipi، وجا وجا الفقر نيت، والرويضه كتنعس فيه. واش شوفوا دابا الفراش جديد وهادي بالثمن رجعتو الطواليت، والرويضه ديال الطوموبيله فاش كتنعس. شفتوا؟ و pipi فين ما جاب الله كديرو. عرفتو الدار كاملة هذا مازال فازك، مازال بارد، خاصو ينشف. وعرفتو تبارك الله، والله القسم بالله واحد الجلسة في السطح، واحد الجلسة خاصها غير واحد البريد ديال التاي والحلوه، والله القسم ستي واحد الشميشه زوينة الصراحة. اصلا ما كنحملش نطوي الحوايج، ولكن هنايا في السطح عرفتي راه قال لي اليوم نطويهم هنا في السطح، والله وهانتم واخا ما كنحملش نطويهم، ولكن اليوم في السطح صراحة السطح خلاني باش نطويهم بزاف مني. واحد الجلسة زوينة ما شاء الله. المهم لا يعطينا الشتي وان شاء الله. دابا راه ما بقى والو لراس العام والشتا ما كايناش، الله يسقينا بالماء بارد يا رب. حسي مازال كدور في الزرابي، خصها غير دير pipi في الزرابي يصدقوا. انا طلعت انا الزرابي باش يتشمشوا، انا كان يصدقوا الزرابي في البصبانه باش يتبنوا. ها كتلعب عليهم. لا صافي ما بقى لي والو، غنشمش حوايج، غادي نكمل حويجاتي. غتشمش حوايجي non هكا حسن الشلحه، نكمل الحوايج باش نمشيو ان شاء الله للحمام. مشى الحال دابا 3 هادي، 3:46، نقولوا 4 نيت تقريبا. يلا المهم غادي نخليكم دابا، غادي نحبس كاميرا حتى من بعد ان شاء الله. كيما غندير pipi بنت الحرام، والله الا دارتها لي هنايا بلا حشمه بلا حيا. يلا درتها هنايا تعدل بنت الحرام، راسي قتلتنا بال pipi ديالها بالخنز ديالها، قتلاتنا ديال الصح. الحمد لله لقات الزربيه déjà درت ليها هكذا، درتها غير من الفوق دغيا هزيتها وسستها هنايا، ولكن ضروري خاصني ندير ليها Sanicroix وهذا باش ما تعطيش ديك الريحة ديال الخنز بنت الحرام. الله اكبر كبير على الحق. عارفه راسها بنت الحرام شنو دايرة وشوف فين جالسة، ولكن عصرات الختاني تعطات ليها السلو. خلي العصا بنت الحرام، ماشي لهنا، اجي لهنا، والله ما تبقى فيك. عرفتي شديت المخاد بالعصا ديال الشطابه، بقيت كنضرب نضرب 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 حتى هرستو، شوف هرست العصا ديال الشطابه مسكين، ولكن عرفتي واحد الاحساس، والله الا الاحساس زوين، احساس واعر. باش تبقاو تشدو مع حد وتبقاو تضربوهم، ما نقول لكمش. عرفتي مشينا نهبط ديك المصيبة قبل ما توسخ لي الزرابي كاملين. تخيلوا معايا اش كدير دابا، كتاكل الخشب ديال الشطابه. خايس. المهم دابا صافي غادي نمشي، صافي ساليت المخاد، ساليت كلشي، طويت الحوايج، غادي نمشيو دابا للحمام، نتلاقاو ان شاء الله مور ما غنرجع من الحمام. يلا السلام عليكم والى اللقاء. صافي نلوح لي هاد العصا هادي سرس. سبحان الله انا فين كنتسيق ولا فين كنضرب هكذا المخاد، ديما كنهرس الشطابه، كنهرس الكراطه، كنهرس العصا، كنهرسهم العصاوات دائما. فين كنمد هكذا نسيق ديما كنهرسهم الشطابه اما الكراطه دائما. هذه حاجة معروفة عندي، فين كنمد يدي على التسيق كنهرس الكراطه ولا الشطابه. المهم دابا نتلاقاو ان شاء الله مور ما غنسالي الحمام. تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف، وكنتسنى الفيديو يعجبكم. يلا bye bye. عرفتي غير قلت لكم صافي غادي نمشي، عساويه تحبس الماكينه. المهم صافي غادي نخرج دوك الحوايج، غادي نشرهم شي شوية باش غيضربهم شوية الريح، حيت اصلا déjà ناشفين، يعني كيخرجوا من الماكينة ناشفين، يعني غير غيضربهم شي شوية ديال الريح صافي ونجمعهم. عرفتي شنو انا كيتبركيك؟ عرفتي دابا كنشوف وكنطلع باش نشوف شنو كيوقع ليه، المهم شايفه واحد المنظر. المهم صافي غادي نمشي دابا نحيد الحويجات نشرهم، ايوا صافي نتلاقاو من بعد. déjà سالي. مساء النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم مور ما رجعنا من الحمام صافي شاد نزل، راه غادي نبرك. ها يا ربي ما كتبغيش تسكت. هداي عرفتي باسله، هداي غادي نشير عليك. والله ما كتخليني نصور باسله. المهم مور ما نزلت اتصلت كنزلي هاكي. فين بغيتي نعطيك؟ فين فين فين؟ يلا سكتات حتى كلا طلعت سكتات. عرفتي قتلاتني والله الا قتلاتني باسله بزاف ما كتحشمش. المهم اول ما كنت المهم سواء انا كنغسل وجهي ولا سواء كنمشي للحمام ولا سواء كندير، دائما كنستعمل هاد الزيت ديال الورد، ماشي الزيت هذا غير الماء ديال الورد اللي كندير مور ما كينشف ليا داك الماء ديال الورد كندير الزيت ديال الورد زوينه. يعني هادو هما جوج حويجات اللي كندير. تلفتني على الهضرة، تلفتني على كلشي. هادو هما جوج حويجات اللي كندير هاد الماء ديال الورد وكندير الزيت ديال الورد. اول حاجة كنشدو كنرش الوجه كامل والعنق. حركة راه وجهي فازك ما كيبانش لانني عندي الضو مجهد، الضو مجهد الضو. ايوا صافي. المهم جيت لهنايا باش نشد واحد الفيلم ديالي، اما غادي المهم يلا غادي نقلب على شي فيلم غنديرو، اما فيلم تركي ولا فيلم لبناني. المهم هانتوما شوف اش كدير، شوف هاي ما كتحشمش. المهم هنايا وجدت les fruits ديالي، وجدت العنب، درت العنب هنايا. نزلي من الطبلة الله يعطيك الدقيرونه. درت هنا، درت العنب، درت الليمون، درت ال banane، ودرت كيويه وحده تاكله فيها خير الله. وهنا وجدت هذا، خلاص هذا كيعجبني، هذا كل مرة كناكل منه. المهم يعني انا في الليل ما كنتعشاش، كناخذ هكذا، كناخذ غير السقاطه les fruits صافي، ما كنتعشاش. المهم دابا غادي نمشي نقلب على شي فيلم غنديرو. ايوا نتوما معايا. oui ما كتخلينيش نصور. شوف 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 اش كدير، شوف شفتوهم لاصقه فيها، لاصقه في مكتوبي. ناس حبيبه ديالي، ناس ناس ناس. المهم انا غادي نقلب على فيلم هدا. المهم غادي نقلب دابا على شي فيلم غنديرو. دي حاجة غادي ندير هكذا هكذا، ما عرفتش شنو فيلم غندير، mais غنجربو شي فيلم. وقيلا غادي ندير هذا، فين هو هذا؟ مغربي non صبرت زوجين. غنجرب هذا نشوف كي غيكون. المهم تما معايا سيبدا. ابي ناخذ بدل على ديالي. انا صراحة انا من المحبين ديال العنب، كنحماق على العنب سواء في الصيف سواء في الشتاء كيعجبني. شوف ما بغيتش نصرف معاهم. الزغبه غير مشتت كاع داك الفيلم اللي درت مزوينش. غندير هذا واحد الفيلم ديال محمد رمضان مع واحد الممثل ما عرفتش وقيلا لبناني. Buying a sunglass online can be tricky at start. Luckily, all modern websites help you out when selecting a sunglass, and Ray-Ban's website is an excellent example. The vibrant website immediately guides you to the designs that they have on offer. After browsing the slick website, we decided to go with a semi-classic Ray-Ban design. Here we use the S and S Germany address. After 7 days, the sunglasses arrive. العصا. nicely packaged هو اللي Ray-Ban كيربي. comes with a classic brown carry case. هداي. Sunglasses strike a stylish balance between simplicity and detail. The dark gray hue adds more depth to the already elegant design. And we are happy to say that عرفتو it عامرة looks great. بالصغر ديالو، انا غادي نمشي نوصل. 53 درهم، كيبان لي الصغر ديال هداي. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، هداي. سافر حبيبي وداخلني يودعني، والله فراق الحبايب مر وجاني. هداي. يا كده يا مش هتشوفي كاميرا تاني. ليه هو انتوا اشتريتوني؟ طب انا لا عايزه اشوفكم ولا عايزه امثل تاني. براحتك يا ماجدة، بس كده تزعليني منك. هاد الممثلة هي اللي مثلت مع محمد رمضان، زوينة. هذا هو محمد رمضان، هو دخل باش يعتق واحد البنت. نشوف هداي. المهم انا تفيت انا الضوء، حيت فين كنتفرج انا في شي فيلم دائما كيعجبني نتفرج انا في شي فيلم هكذا في الظلام، ماشي كنتفرج والضو كاين. هداي واسي هادي قتلاتني، والله الا قتلاتني بالحلو. شوف هاديك اللي كتجي، تبارك الله، كتجي زوينه بزاف، حتى كتحمقني انا هادي. حتى كي كتجي في العصير كتجي واعره هكذا، كتقطع هكذا هكا وهكذا، كيدير معلقه هكذا، ها زوينه. هداي. انا درت لك اغنيه هداي. هداي هداي. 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 تتكلم يا ديزل. انا اسف يا استاذ، والله يعني اندمجت في الدور. اندمجت ايه بس؟ يلا شغلك خلص، روح يا ديزل. الجوانتي ده اديه لمين يا استاذ؟ بلغوا رمضان ان احنا جاهزين يا جماعه. لكم حاجة. المهم هانتوما شفتوا معايا شي شوية من معاناتي مع لاله لونا. ايوا دابا غنقول لكم تصبحوا على خير، تهلاو لي فروسكم، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديوهات الجايين. ولكن ان شاء الله هاد المرة ديما غادي تشوفوني مع لونا، حيت فعلا عرفتي قتلاتنا وقتلاتنا، نسيت شنو قتلاتنا، مشكلة باش نلوحوها جاتنا ما نقدوش، عزيزه علينا ولكن عندها ما مربياش، تربيتها صعيبة بزاف.